كده بس. انت جبت الفيديو ده منين؟ انا ما جبتوش، هو اللي جالي لحد عندي. انا بقى دلوقتي بالظبط عايز اعرف مين فيكم مع الواد الزباله ده، اصل انا وقعت فيها على شمال. ادم ابوس ايدك، حاول امسح الفيديو ده دلوقتي. امسحي ايه؟ لا امسحي ايه، مش لازم الاول الست مراتي حرم الماسون اختك تشوف الفيديو وتعرفني الشركه اللي انتوا عاملينها مع الواد الزباله ده. ادم ابوس ايدك، بلاش ساره، انا هفهمك على كل حاجه والله. بلاش ساره، عندك حق فعلا، المفروض اللي يشوف الفيديو ده ابوكي عشان يعرف بقى حقيقتك انت واختك بقى اللي عاملين ولاد ناس. وفرد موعد دي احسن بقى لما الفيديوهات تنزل على النت او لما اهلك بقى يشوفوا الفيديوهات ان شاء الله. ادم والله العظيم انا كنت مضطره، والله العظيم انا كنت مضطره. إيه؟ بس بقى بس، انتوا ايه ايه مليتكم دي؟ ما الفيديو شرح نفسه. من فضلك بقى اتفضلي عشان مش فاضي، تمام؟ وشوفي بقى مين عايز يفضحك. يلا يلا، يلا. من فضلك يلا يلا يلا.